الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. معكم زكريا، أجدد ترحب بكم في قناة زربوزة تي دي إي. كنا شفنا في الفيديو السابق لا بروميير إيتاب في لا كرياسيون ديال اون باز دو دوني اس كيو ال سيرفر، وهي الام سي دي، يعني الموديل كونسيبتويال دو دوني. وقلنا بان الموديل كونسيبتويال دو دوني فيه لي زونتيتي اللي كنسجلوا فيهم لي زانفورماسيون ديال كل حاجه مهمه في السيستم اللي حنا بغينا نصاوبوا له اون ابليكاسيون. لي زونتيتي اللي بيناتهم دي غولاسيون اللي كنسميوها اسوسياسيون. دونك كل اونتيتي عندها علاقه مع واحد لونتيتي كنديروها بواحد لاسوسياسيون، وكتكون عندهم لي كارديناليتي واللي كنقراوهم. يعني بحال هذا المثال هذا كنقولوا واحد الروندونور ممكن يبارتيسيبي في اون او بليزيور روندوني، وواحد الروندوني ممكن يكون فيها ان او بليزيور روندونور. او لا في هذا المثال هذا فكنقولوا اون ريجيون ممكن ما تكون بوين دو ديبار د حتى روندوني، او لا ممكن تكون بوين دو ديبار دو بليزيور روندوني. وكنقولوا بان واحد الروندوني ما ممكن يكون فيها الا واحد لا ريجيون بوين دو ديبار، وحده فقط. بيان سور هادشي اللي شفنا في الفيديو السابق في الام سي دي، فهادشي اللي شفنا راه الا كنت خدام بواحد لوجيسيال بحال لوكا دابا اللي انا خدام بالجيميريز، فكندير هادشي. الا كنتو خدامين غير بورقه وستيلو ففقط كدير غير السميه ديال لونتيتي ومع لي زاتريبي. وبيان سور الكليب بريمير دائما اللي قلنا هو الكود ديال كل اونتيتي كنسطر عليه وصافي، ما كنديرش ما تبقى ديال فارشار انت وهذوك لي تيب اللي شفنا. فما كيكونوش هاد لي فارشار، هاد لي تيب وهاد ايدونتيفيون، هادشي ما كيكونش في الوقت ستيلو. كيكون الموريز اسهل. لكن علاش كيطلبهم لي في الجيميريز؟ لانه هو بوحديته كيحول لي ميل دي وكيعطيني ميم الكود ديال لا كرياسيون ديال الباز دوني، كيدير كلشي. هذا علاش كيطلب لينا هاد لي تيب، وهاد الشيء خصو يكون هو هذاك. دونك بيان سور جيميريز كيعطيني لا بوسيبيليتي اننا نفيريفي هاد الام سي دي هذا واش صحيح ولا ما صحيحش. نكليكيو هنايا دونك اونتيتي، دونك لو كود ديال لونتيتي كيتعاود. دونك غندخل لا ريجيون، فوالا فيها الكود ديالها اونتيتي. الا دخلت لغوندونور فغادي نلقى حتى هي فيها نفس الكود. هنايا خصني نبقى ندير لهم كود مختلف. دونك غنسميها باغ اكزومبل اونتيتي ريجيون، هنايا اونتيتي روندونور. هذا من بين السلبيات ملي كتخدم في موريز، كتخدموا بلوجيسيال كيكونوا هاد السلبيات في بالورقه ستيلو، فهاد الشيء ما كيكونش بيان سور. دونك هادي اونتيتي روندوني. دونك غنفيريفيي لم سي دي، فوالا لم سي دي اي كوريكت. دابا لم سي دي عندي صحيح. ليطاب اللي كتجي من بعد لا كرياسيون ديال لم سي دي هي انني نحول هاد لم سي دي لام ال دي. باش نحولو كاينين بعض القواعد اللي هما بالخصوص خاصين بلي كارديناليتي. فملي كنقول باني حنا ناخذو كا بكا، وحتى لي كا اللي ما كاينينش في هذا الام سي دي، لان كما قلنا هذا الام سي دي فهو بسيط. حتى لي كا اللي ما كاينينش انا غادي نذكرهم وغادي نقول لكم كيفاش كيتحولوا. دونك نبداو بهذا لوكا هذا الاولاني. عندي واحد لونتيتي ريجيون وعندي لونتيتي روندونور. لا غولاسيون اللي كاينه ما بيناتهم هي 0 ان 1. ملي كتكون عندي لي كارديناليتي وحده كبيره وحده صغيره، فموريز شنو كيقول لي؟ الكلي بريمير ديال لونتيتي اللي عندها الكارديناليتي كبيره غادي تميغري فير هذيك اللي عندها الكارديناليتي صغيره. يعني هذه عندي 0 ان وهذه 1، وقلنا بين ان هي بليزيور، هذه 1. دونك الكلي بريمير ديال هذه غادي يجي لهنايا، وبالتالي غادي يولي عندي في لي ميل دي غيولي عندي واحد طابلو سميتو ريجيون اللي فيه كود ريجيون ولو نون ديال الريجيون، وغيولي عندي طابلو روندوني اللي فيه هاد لي زانفورماسيون، وغنزيد عليه كود ريجيون اللي غنسميه بوين دو ديبار. بنفس الطريقه هاد الكارديناليتي الاخرى حتى هي هادي 0 ان وهادي 1 ان. دونك الكلي بريمير ديال هادي غيميغري فير هاد الطابلو هذا، وغتولي عندي روندوني فيها جوج ديال لي كلي اللي كنسميوهم كلي اترونجير، يعني ماشي كلي بريمير وانما كلي اللي جاي من الطابلو الاخر اللي بيناتهم علاقه. دونك هنايا غادي يتزادوا لي جوج ديال لي شون، واحد غنسميه بوين ديبار، واحد غنسميه بوين داريفي، ولكن بجوجهم كيجيو من لا ريجيون. دونك هذه القاعده الاولى. ملي كتكون عندي واحد لاسوسياسيون وفيها كارديناليتي كبيره وصغيره، فالكبيره كتميغري فير الصغيره.
دونك هذه الحاله الاولانيه. الحاله الثانيه اللي عندي هنايا في هاد الام سي دي، وهي انك يكون عندي كبيره وكبيره، يعني ان ان ولا 0 ان 0 ان. ملي كتكون عندي هاد الحاله هادي، فموريس شنو كيقول؟ هاد لاسوسياسيون هادي كتحول كتولي طابلو. وشنو لي الشون اللي كيوليو فيها؟ هما لي كلي ديال هادو بجوج. دونك هاد بارتيسيبي غتولي طابلو، غيكون فيها الكود روندوني، غيكون فيها لو سي ان ديال روندونور. هادشي بيان سور لي زاسوسياسيون راه ممكن ما يكونوش غير هكا، راه ممكن يكونوا فيهم حتى هما لي زاتريبي. مثلا لنفترض ان عندي واحد الطابلو سميتو كوموند، وواحد الطابلو سميتو برودوي، وهنايا كاين واحد لاسوسياسيون اللي سميتها باغ اكزومبل دونك قلنا كوموند وبرودوي، وبيناتهم علاقه نسميوها باغ اكزومبل كوموندي ولا نسميوها نيمبورط كوا. وباش ندير واحد لا كوموند اللي فيها مثلا الكود ولا دات، هنا البرودوي فيه لي زانفورماسيون ديالو. باش ندير واحد لا كوموند ولا بد خصني مثلا لا كونتيتي، فلا كونتيتي غادي تكون هنايا كاينه، حيت الا لاحظتوا حتى هنايا ممكن نزيد لي زاتريبي، كنزيد فيها لا كونتيتي وكتكون هنا مكتوبه كونتيتي. باش ملي كيقولوا عندي هنايا ان وهاد لاسوسياسيون غادي تولي طابلو، كيكون فيها الكود ديال هذا والكود ديال الطابلو الاخر، بالاضافه لي زاتريبي اللي كيكونوا ديالها. في هذه الحاله ديال لي مسدي اللي حنا خدامين فيه دابا، عندي لاسوسياسيون ما فيها حتى اتريبي، دونك غادي تكريا لي طابلو جديد وغيكون فيه فقط جوج ديال لي شون، لا سي ان او الكلي ديال الروندونور، والكود روندوني اللي هو الكلي ديال الروندوني. بنفس الطريقه حتى في الجيد وفي الروندوني عندي ان يعني كارديناليتي كبيره مع كارديناليتي كبيره، دونك لاسوسياسيون اللي بيناتهم غادي تحول طابلو، وغادي يجيو فيها جوج ديال لي شون اللي هو النيميرو مع الكود روندوني. دونك في هذا الام سي دي هذا نورمالمون فهو ام سي دي ضعيف، لان ما فيهش كاع الحالات. يلا فيه الحاله ديال كارديناليتي كبيره وكارديناليتي صغيره، قلنا هذه الكود ديال الطابلو لونتيتي اللي فيها الكارديناليتي الكبيره غادي تميغري فير هذيك الصغيره، ولا كانت عندي كبيره مع كبيره فلاسوسياسيون غادي تحول لطابلو. بيان سور الكارديناليتي اللي عقلتو في الفيديو اللي فات انا وريتكم بان كاينين 0 1 1 0 ان 1 ان، يعني ممكن تكون نابورت كوا. فلنفترض مثلا ان عندي هنايا 1 1 1 1، فهاد الحاله كيفاش غادي ندير نحول هاد لي كارديناليتي؟ في الحقيقه فيها مشكل، كتبقى على انت والفهم ديالك لهداك السيستم اللي انت باغي تخدم له ابليكاسيون. الا كانت مثلا عندي الروندونور والروندوني فيهم 1 فانت غادي تشوف شكون فيهم اللي بلوز امبورطون في هذيك لابليكاسيون اللي باغي تصاوب. الا لقيتي بان هاد لونتيتي الاولانيه هي الاكثر اهميه، فكتلغي داك الطابلو الثاني، كتلغيه وكتجيب لي زانفورماسيون ديالو وكتحطهم مع الطابلو الاولاني وكتهني راسك، كتلغي واحد لونتيتي. لان غادي نقول يعني هذا ما ممكن يكون عنده غير واحد من هادو، وهذا ما يكون عنده غير واحد من هذا. دونك ما كاينلاش انني نكري دو طابلو، فقط كنهز لي زانفورماسيون ديال واحد اللي كنقول باني نقص اهميه في هذاك السيستم، وكنحطو مع لي زانفورماسيون ديال هذاك اللي كنشوف، او لا اللي الكليون كيفهمني باني هذاك هو الاكثر اهميه. دونك هذا الحاله الثالثه ديال 1 الا كان عندي صفر، عندي هنايا 0 1 وفي الجهه الاخرى عندي 1 1، هذه بحال هاد الكبيره هذه. دونك عندي وحده فيها 0 1 وحده فيها 1 1، فهذيك اللي فيها 0 1 كتميغري لهذيك اللي فيها 1 1. يعني الا كانت هذه 0 1 وهذه 1 1، دونك هذه هي اللي كتكون كبيره، والكود ولا الكلي بريمير ديال هذه غادي يميغري فير هذيك اللي صغيره. وإلا كانت عندي 0 1 0 1، يعني في هذه فيها 0 1 وحتى الثانيه فيها 0 1، فغادي نطيح في هذه الحاله ديال وحدين بحال وغادي نكريو واحد طابلو. بيان سور هذه الحاله التاليه ديال 0 1 0 1 فماشي دائما غادي نكري الطابلو. فانت وكيفاش فهمتي هذاك السيستم، حيت الا كرييت واحد طابلو فما عمرهم غالبا تنكرييو طابلو ملي كنقول بيني واحد الكود روندوني، يعني غنحطو هنايا ممكن نحط فيه بليزيور روندونور. لكن ملي كتكون 0 1 0 1 0 1 فهذاك لا ليني هنا ما عمرها كتعاود، يعني كتكتب غير مره واحده. كتكون القضيه غير الباز دوني كتكون عندي منظمه،
حيت ممكن حتى هي ما نلغيش الطابلو وندير لها بحال الحاله ديال 1 لكن كتكون الباز دوني شويه ما منظماش. وإلا درت لها طابلو فالباز دوني كتكون منظمه، ولكن غير كيكون داك الطابلو عندي بحال زايد، واخا هو ملي كتكون القضيه منظمه فممكنش نهضروا على الزياده، لان النظام اهم من انني نقول واحد طابلو زايد، لان الطابلو زايد ولا ناقص راه ماشي شي حاجه اللي غتقل على الباز دوني بزاف. دونك دابا انا هضرت لكم على لي كا اللي كاينين في لي كارديناليتي، وغادي نحط لكم تحت الفيديو واحد اللين فيه واحد البي دي اف فيه شي 3 باج تقريبا، غتلقاو كاع لي كا اللي كاينين في لي كارديناليتي بالامثله ديالهم بيان سور باش تزيدوا تفهموا هذا الشيء، لان كما قلت لكم فماشي عندنا الغرض بموريز في هاد الفيديوهات هادو، وانما عندنا الغرض بلي اس كيو ال سيرفر. دونك تندوز بالزربه فقط غير ريفريش دو ميموار وصافي. دونك هاد الشيء اللي قلت لكم دابا هو اللي كيطبقوا جيميريز باش كيحول للام ال دي. بيان سور نتوما خصكم تبقاو تحولوا بوحديتكم، ما تعتمدوش على لي لوجيسيال. دونك غنكليكي هنايا، فوالا ها هو حول الام سي دي، حولوا الام ال دي. ها هي طابل ريجيون، لاسوسياسيون تحيدات ما بقاتش، ها هي غوندوني. الا لاحظتوا غوندوني ها هما لي زانفورماسيون اللي كانوا فيها، تزاد فيها كود ريجيون وواحد كود ريجيون تيري ريجيون واحده اخرى، يعني هو التسميات خلاص راه ما كيسميش داكشي اللي بغينا. حنا ملي نبغيو نكريو الباز دوني ممكن نسميو له الشون كيما بغينا. لاحظوا معايا هاد كود غوندوني راه خلاها مسطره، يعني كلي بريمير هذا هو الكود ديالها، والاخرين داير فيهم بحال هاد السويرتات هادو يعني كلي اوترونجير، يعني جاي من هاد لا ريجيون. الا لاحظتوا بارتيسيبي اللي كنا دايرينها اسوسياسيون فهي ولات طابلو. شنو فيها الكود ديال الروندوني وفيها الكود ديال الروندونور. جيد طابلو جيد مع الطابلو روندوني كان بيناتهم واحد لاسوسياسيون، فحتى هي ولات طابلو فيها جوج ديال لي شون اللي هو الكود ديال هذا مع الكود ديال هذا مع الكود ديال الطابلو الاخر. بيان سور واحد القضيه غنوريها لكم، لكن كنصيحه من اخ محب ما عمركم ديروها. فوالا راه الكود ديال لا كرياسيون ديال الباز دوني فهو كيعطيه لك الجيميريز موجود، لكن ما ديروهاش هاي، لان نتوما دابا اللي كيتفرج في هاد الفيديوهات فغالبا كيتفرج باش يتعلم. دونك باش تتعلم حاول تكتب الكود كامل بيدك، وحنا غادي نديرو ان شاء الله في الفيديو اللي جاي كيفاش غادي نكتب الكود ديال الكرياسيون ديال الباز دوني من الاول حتى الاخر. فولف انك تكتبو حتى ان شاء الله تضبط هذاك الشيء. عاد ممكن الا بغيتي تبقى تستعين بهذا الكود هذا وتخدم به ديريكتومون. دونك كخلاصه لا لونتيتي ريجيون فكتولي طابل، يعني كنهضروا على اونتيتي ملي كيكون عندي لي ام سي دي، فملي كنمشي لي ميل دي فهذا كيولي طابل. لاسوسياسيون كتحيد كيولي ميغراسيون ديال لي كلي بريمير. لاحظوا بان كود ريجيون ها هي جات لهنايا، وكانت عندي جوج ديال لي زاسوسياسيون ما بيناتهم. هاد الحاله هادي مزيان اللي طحنا فيها، لان هي الكود ريجيون غيجي جوج مرات هنايا، غادي يعطيني واحد لا سيكوريتي في الباز دوني. يعني ما ممكنش نانسيري واحد البوان ديبار اللي ما كايناش في لا ريجيون، وما ممكنش نانسيري واحد البوان داريفي اللي ما كاينش في لا ريجيون، لكن غيوحلنا في لي روكيت. وانا غنوري لكم الحل مزيان ملي درنا بحال هكا، باش نوري لكم الحل كيفاش كنديروا ملي كنطيحوا في بحال هذا لوكا هذا. حيت انا طحت فيه واحد الوقيته، طحت فيه وبقيت حاصل، يعني من بعد لا ريشيرش عاد عرفت كيفاش غادي ندير نحل بحال هاد المشاكل هادو. فمزيان ملي طحنا فيها باش نتعلموها من الاول. وكما قلنا فلي كارديناليتي اللي كيكونوا بليزيور فكتحول لطابلو وفيها لي كلي بريمير ديال هادوك لي دو اونتيتي كيميغريو لهداك الطابلو. والحالات الاخرين فانا شرحتهم لكم، نتمنى تكونوا فهمتوهم. وكما قلنا فالبي دي اف راجعوه وقراوه وخليو اسئله ديالكم الا كان شي سؤال. انا نحاول نجاوب على كاع الاسئله ان شاء الله بحول الله. فباش ما نطولش عاوتاني الفيديو، لان الفيديو الاولاني كان طويل بزاف، فنكتفيو بهذا القدر في هذا الفيديو ان شاء الله. والفيديو اللي جاي من بعد فغادي نشوفوا كيفاش نديروا لا كرياسيون ديال الباز دوني، دونك كيفاش نكريي الباز دوني وكيفاش نكريي هاد لي طابل هادو اللي عطاني في الام ال دي. دونك الى ذلك الحين ما تنساوش تابوناو في لاشين الا كنتو مازال
ما تابونيتوش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.